بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، أسألك بحق من حقه عليك عظيم أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن ترزقني العمل بما علمتني من معرفة حقك، وأن تبسط علي ما حضرت من رزقك، يا من يملك حوائج السائلين ويعلم لكل مسألة منك سمع حاضر وجواب عتيد، ولكل صامت منك علم باطن محيط. أسألك بمواعيدك الصادقة وأياديك الفاضلة ورحمتك الواسعة وسلطانك القاهر وملكك الدائم وكلماتك التامات، يا من لا تنفعه طاعة المطيعين ولا تضره معصية العاصين. صل على محمد وآله وارزقني من فضلك، وأعطني فيما ترزقني رزقتني العافية برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. يا قاضي الديون من حزائنك المكنون التي هي بين الكاف والنون، اقض ديني ودين كل مديون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من لا يأخذ على الأرض بألوان العذاب، سبحان الرؤوف الرحيم. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. يا من لا يزيد في ملكه حسناتي ولا تشينه السيئات ولا ينقص خزائنه غنايا ولا يزيد فيها فقري. صل على محمد وآل محمد، وأثبت رجاءك في قلبي، واقطع رجائي عمن سواك، حتى لا أرجو إلا إياك، ولا أخاف إلا منك، ولا أثق إلا بك، ولا أتكل إلا عليك. وأجرني من تحويل ما أنعمت به علي في الدين والدنيا والآخرة، أيام الدنيا برحمتك يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها، وكذلك تخرجون. اللهم حبب إلي صحبة الفقراء، وأعني على صحبتهم بحسن الصبر، وما سويت عني من متاع الدنيا الفانية، فاذخره لي في خزائنك الباقية، واجعل ما خولتني من حطامها، وعجلت لي من متاع ما بلغة إلى جوارك، ووصلة إلى قربك، وذريعة إلى جنتك، إنك ذو الفضل العظيم وأنت الجواد الكريم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. اللهم صل على محمد، وبلغ روح محمد مني السلام، وأرواح الأئمة الصادقين سلامي، واردد علي منهم السلام، والسلام عليهم ورحمة الله وبركاته. اللهم إن هاتين الركعتين هدية مني إلى رسول الله، فاسبني عليهما ما أملت ورجوت فيك وفي رسولك يا ولي المؤمنين.
اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب موسى وخاصه بكلامي وهازم من كاده بسحري بعصاه ومعيدا بعد العود ثعبانا وملقفها إفك أهل الإفك ومفسد عمل الساحرين ومبطل كيد أهل الفساد من كادني بسحر أو بضر عامدا أو غير عامد أعلمه أو لا أعلمه وأخافه أو لا أخافه فاقطع من أسباب السماوات عمله حتى ترجعه عني غير نافذ ولا ضار لي ولا شامت بي. إني أدرأ بعظمتك في نحور الأعداء فكن لي منهم مدافعا أحسن مدافعة وأتمها يا كريم. اللهم إني اشتريت ألتمس فيه من فضلك فصل على محمد وآل محمد. اللهم فاجعل لي فيه فضلا. اللهم إني اشتريت ألتمس فيه من رزقك فاجعل فيه رزقا. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب خنت فيه أمانتي أو بخست بفعلي نفسي أو احتطبت به على بدني أو قدمت فيه لذتي أو آثرت فيه شهوتي أو سعيت فيه لغيري أو استغويت إليه من تبعني أو كايدت فيه من منعني أو قهرت عليه من عاداني أو غلبت عليه بفضل حيلتي أو أحلت عليك مولاي فلم تغلبني على فعلي إذ كنت كارها لمعصيتي فحلمت عني لكن سبق علمك في بفعل ذلك لم تدخلني يا رب فيه جبرا ولم تحملني عليه قهرا ولم تظلمني فيه شيئا فاستغفرك له ولجميع ذنوبي. اللهم إن كان رزقي في السماء فانزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فكثره وإن كان قريبا فيسره وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله أسألك بحق من حقه عليك عظيم أن تصلي على محمد وآل محمد وأن ترزقني العمل بما علمتني من معرفة حقك وأن تبسط علي ما حضرت من رزقك يا من يملك حوائج السائلين ويعلم لكل مسألة منك سمع حاضر وجواب عتيد ولكل صامت منك علم باطن محيط. أسألك بمواعيدك الصادقة وأياديك الفاضلة ورحمتك الواسعة وسلطانك القاهر وملكك الدائم وكلماتك التامات يا من لا تنفعه طاعة المطيعين ولا تضره معصية العاصين. صل على محمد وآله وارزقني من فضلك وأعطني فيما ترزقني رزقتني العافية برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. يا قاضي الديون من حزائنك المكنون التي هي بين الكاف والنون اقض ديني ودين كل مديون. لا إله إلا الله
وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب، سبحان الرؤوف الرحيم. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. يا من لا يزيد في ملكه حسناتي ولا تشينه السيئات ولا ينقص خزائنه غنايا ولا يزيد فيها فقري، صل على محمد وآل محمد وأثبت رجاءك في قلبي واقطع رجائي عمن سواك، حتى لا أرجو إلا إياك ولا أخاف إلا منك ولا أثق إلا بك ولا أتكل إلا عليك، وأجرني من تحويل ما أنعمت به علي في الدين والدنيا والآخرة أيام الدنيا برحمتك يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم حبب إلي صحبة الفقراء وأعني على صحبتهم بحسن الصبر، وما سويت عني من متاع الدنيا الفانية فاذخره لي في خزائنك الباقية، واجعل ما خولتني من حطامها وعجلت لي من متاع ما بلغة إلى جوارك ووصلة إلى قربك وذريعة إلى جنتك، إنك ذو الفضل العظيم وأنت الجواد الكريم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. اللهم صل على محمد وبلغ روح محمد مني السلام وأرواح الأئمة الصادقين سلامي، واردد علي منهم السلام، والسلام عليهم ورحمة الله وبركاته. اللهم إن هاتين الركعتين هدية مني إلى رسول الله فاسبني عليهما ما أملت ورجوت فيك وفي رسولك يا ولي المؤمنين. اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب موسى وخاصه بكلامي وهازم من كاده بسحري بعصاه ومعيدا بعد العود ثعبانا وملقفها إفك أهل الإفك ومفسد عمل الساحرين ومبطل كيد أهل الفساد من كادني بسحر أو بضر عامدا أو غير عامد أعلمه أو لا أعلمه وأخافه أو لا أخافه، فاقطع من أسباب السماوات عمله حتى ترجعه عني غير نافذ ولا ضار لي ولا شامت بي. إني أدرأ بعظمتك في نحور الأعداء، فكن لي منهم مدافعا أحسن مدافعة وأتمها يا كريم. اللهم إني اشتريت ألتمس فيه من فضلك، فصل على محمد وآل محمد. اللهم فاجعل لي فيه فضلا. اللهم إني اشتريت ألتمس فيه من رزقك، فاجعل فيه رزقا. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب خنت فيه أمانتي أو بخست بفعلي نفسي أو احتطبت به على بدني أو قدمت فيه لذتي أو آثرت فيه شهوتي أو سعيت فيه لغيري أو استغويت إليه من تبعني أو كايدت فيه من منعني
أو قهرت عليه من عاداني أو غلبت عليه بفضل حيلتي أو أحلت عليك مولاي فلم تغلبني على فعلي إذ كنت كارها لمعصيتي فحلمت عني لكن سبق علمك في بفعل ذلك لم تدخلني يا رب فيه جبرا ولم تحملني عليه قهرا ولم تظلمني فيه شيئا فاستغفرك له ولجميع ذنوبي اللهم إن كان رزقي في السماء فانزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فكثره وإن كان قريبا فيسره وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين.